عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، حاولت هاد الليله هادي ندخل نشوف لارام واش نقدر نلقى لكم دي بيين موان شير ناقصين. ساعه قبيله كان شي شويه دي واحد نص ساعه، كان بالنسبه لهاد الاسبوع هذا دي بي ب 100 110. حاولوا تدخلوا، ممكن تلقاوهم بالنسبه لو 7 ولا لو 8. كانوا بالنسبه لو 6 غدا ان شاء الله وبعد غدا كانوا 110 111 لالي. عاوتاني نفس الشيء الغطوخ. دابا اللي بقى هو هذا. انا دخلت دابا لو 15 لان ما عطاونيش، عطاني 300. ها هو مثلا لو 16 نهار 16 اوت عندك 105 الاورو تخلصوا، ونهار 18 نفس الشيء. نمشي نشوفوها في الطابلو هنا. اذا ها هو ديريكت ان فول ديريكت. لو روتور بالنسبه لسبتمبر الاثمنه باهظه غاليه بزاف. غادي نمشيو نشوفو فوقاش كاين ثمن ناقص. بالنسبه للاخوان اللي ما عندهمش الدراري تيقراو ولا هذا، راه ممكن يبقاو حتى لهاد بحال دابا باغ اكزومبل لو 12 سبتمبر ها هو البيي ب 57 اورو. اذا لو 16 اوت 93. ها هو حنا غنختاروا هذا فلالي و لو روتور غنمشيو نختاروا هذا 57 اورو. اذا هنا غنديروا كونتيني، نستمروا هنا نمشيو نشوفوا البي ديالنا دابا شحال عطانا الفواياج. دونك عطانا نهار 16 اوت. اذا عندنا الريزيرفاسيون ديالنا هي هذه نهار 16 اوت. نالي تمشي من باريس 15h40 اورلي وتوصل لرابا صالي 17h25. durée totale ديال الفواياج هو لو فول ستان فول ديريكت، كاين باجاج اون سوت كلاس ايكونوميك. ولو روتور لو 12 سبتمبر 8h15 من رابا يوصل اورلي à ميدي باري. ها لو بيي تيدير 150 اورو، رخيص بزاف. كونتيني. اذا هنايا غادي تفتح لكم هاد لاباج ديال لانفورماسيون بيرسونيل. غادي دير لا سيفيليتي مسيو مدام نون برينون فيغورون سور لو باسبور. تدخلوا هاد المعلومات هادو ساهلين تتفاليدي هذا، وها نتوما يكون عندكم البي ديالكم فيه كلشي. نشوفوا لي ديتاي ديال. اذا ها هو البي 150 اورو كونفرسيون دو ديفيز باش اللي بغى يشوف شحال بالدرهم. فخي كومباني ايريان ها هما كلشي. هاو دونك باري غادي يمشي من باري لغابه ب 16 اوت. اللي كان انتريسي بهاد لا دات يقدر يدخل ويريزيرفي، حيت ما كاينش بي موان شير في هاد لا بيريود. و لو روتور غادي يكون ديمونش 12 سبتمبر ان شاء الله من الرباط لايغوبور رابا صالي مع 8:15 8h15 يوصل اورلي باري ا ميدي. ها هما دابا هادو هما لي مع غويلير ماروك. المهم ستان فول ديريكت وكاين باجاج اون سوت. هنا يمكن ندخلوا المعلومات على الفواياج بحال اللي وريتكم قبيله. اذا كاين باجاج انغيستري غراتوي. ها هو فيه 23 كيلو باغ باجاج، وهذا 10 كيلو اللي غادي يكون داخل باجاج عام. عاوتاني نفس الشيء في لو روتور غابا باري، عاوتاني نفس الشيء غادي يكون عندك الباجاج 23 كيلو انكلو في هذا لو بري، وهذا باجاج عام. يعني لو بري راه مخير بزاف. هذا عاوتاني نشوف واحد لو سيت اخر bfly.france. هذا تا هو مزيان، تيكونوا فيه البي زعما دي بري مهمين بزاف. درنا باري غابه
غادي نديرو الديبار، نديرو لو 8 والدار على لو 6، لو غوتور لو 5. هما عندهم كلشي هنايا واضح باين. هنا اونورو غتخليو نشوفو واش غادي يعطينا شي بي. هانتوما شنو تيعطينا هنا؟ تيعطينا هاد لي دات. باغ اكزومبل انا طلبت لو 8، غادي نجي ندير هكا سير لو بي ديالي، ها هو لالي 109 اورو. لان انا بغيت تبقاو تشوفوا هنا القدام ولا قبل، لان شويه غالي قبل ما بقاش دابا. حيت هانتوما لو 13 اوت 99، 79 لو 15 اوت. راه لي بيين غادي ينقصوا بزاف بالنسبه لهاد في وسط الشهر، يعني لو 15 ديال اوت ولا هذا. لو غوتور حيت كلشي غادي يبغي يرجع. هانتوما شفتوا 319، غادي نشوفوا حتى قبل 400. شتي خر اوت كلها لي غوتور كلهم غادي يكونوا غاليين. غادي نمشيو نديرو داك لو غوتور اللي كنا قبيله درناه 6. ما كاينش قل من هاد الثمن هذا على حسب، حيت كلشي تقريبا غادي يكون رجع مع الدراري، غادي يكون عندهم مدرسه. اللي ما عندهمش الدراري راه ممكن يجلسوا حتى لو 6 ولا لو 5 ولا. نديرو لو 12 باغ اكزومبل، غادي نجيو هنا نديرو. اذا ها لو بري عطانا 309 310 فيه لالي نهار 8 اوت من باغي لرابا، و لو روتور لو 12 سبتمبر. الباجاج ني با انكلو، راه ني با انكلو هاد الباجاج هذا. الباجاج ماشي بحال راه عاد خصكم تخلصوا دي زيكسترا بالنسبه للباجاج. اذا ها 309 ديال الاورو. هاد في فلاي نشوفوا هذا وزافي بون. هذا اذا عندكم ان كونط ديجا راه غادي تدخلوا هنا الكونط باساجي. شوف شنو تيقولوا لنا هنا، بحال دائما كاع لي سيت تيديروا هادشي. سوي غابيد كاتيك ديسپونيبل بور لو فولالي. بالنسبه لالي قالك راه بقاو لهم غير بعد لي تيكي غادي صافي ساليو الناس تياخذوا. غادي نمشيو هنا نوريكم الباجاج. المهم بالنسبه للباجاج مان عندك 10 كيلو داخله في هذا لو بري، ولكن لا فاليز الكبيره اللي غادي تمشي للسوق غادي تجي هنا وغادي دير. بالنسبه للباساجي انا درت غير باساجي واحد. باغ اكزومبل انا ملي تنبغي نسافر تناخذ هكا 25 كيلو، تندير 25 اورو 25 كيلو بحال هكا، تنكون هانيه. عاوتاني لو غوتو جو في لا ميم شوز، تندير 25 كيلو باش ندخلها في لو بري ديال هذا. لو كنتو غديروا شي اسيورونس ولا هذا راه تيمكن لكم ديروا هنا. لي زاسيورونس اللي عندهم ديروا لاسيورونس اللي ممكن اللي بغيتو نتوما، اما فيها تويسك اما انولاسيون مالادي اكسيدون هكا، ولا با داسيورونس كاريمون. اللي ما بغاش يدير لاسيورونس يجي هنا يدير با داسيورونس. اذا الثمن النهائي شحال؟ ها هو 359 اورو، نقول 360 اورو الي غوتور في هاد لا بيريود ديال 8 اوت لالي ولو غوتور لو 12 سبتمبر. الباجاج انكلو او 25 كيلو في لالي. هذا راه فيهم تقريبا واحد 50 اورو ديال الباجاج. وهنايا ديروا بورسويفر باش تعمروا لي فورماليتي ديال لي فيش ديالكم. الباساجي نيميرو دو باسبور نون برينون نون دو فامي، هادشي راه ساهل.